نعم يا ماما. خد ايه يا عاوز ايه؟ نعم يا ماما، عايزه ايه؟ اليوم ده بيفكرك بايه؟ يوم ما جبت 4 ملاحق وهو ضربني وانت تعدي، صح؟ لا يا ابن الكلب، اليوم ده بيفكرك بايه؟ افتكرت. بيفكرني يوم ما بوظت التلاجة وانت قعدت تجري ورايا. ماله بنت للملاك كنت افتكرت. امال ايه يا ماما؟ ماشي يا ابن الجزمة، مش فاكر النهارده عيد الأم يا ابن الجزمة. كل سنة وانت طيبة يا ست الكل. يعني مش هتجيب لي هدية؟ عاوز ايه؟ هدية؟ طب هاتي فلوس يا اختي وانا اجيب لك الهدية. وكمان بتقول لي عايز فلوس؟ خد يا دي يا ابن الكلب. سمحت يا كابتن، يعني انت عارف ان عيد الميلاد امي بكره وكده يعني، وانا كنت عايز حاجه امي كده يعني، امي ست الحبايب يا حبيبي. انا عايز ايه يعني؟ يا جدع بقول لك اي حاجه لامي يا جدع، بس حاجه تكون قيمه. عايز حاجه زي دي مثلا. ايه ده؟ هي عيله عشان اجيب لها دبدوب؟ يا عم عايز حاجه اعلى، بقول لك حاجه اعلى لامي يا جدع. طب دي فرق 150 جنيه. بكم؟ 150 جنيه يا اخي انت بتهزر، بقول لك عايز حاجه اعلى من كده، امي ست الحبايب يا حبيبي. داخل وكده ممكن تحط فيها الورد وحاجات يا ولا بتاع يا امي ست الحبايب، عايز حاجه اعلى بقول لك اعلى. دي اغلى حاجه عندي ب 250 جنيه. بكم؟ 250 جنيه. طب انا بقول لك يعني عايز حاجه يعني، بص اهو هات حاجه بجنيه لو سمحت. بجنيه هديك 1000 يا عم اي حاجه كده، ده امي برضه يعني، امي بقول لك امي بجنيه. خد يلا. بكام؟ بجنيه. طب مفيش باقي ولا حاجه؟ حبايه حلاوه؟ ده يا ابن الكلب ده جنيه. كل سنه وانت طيب. كنت طيب يا حبيبي. عارف انا جبت لك ايه؟ جبت لي ايه؟ جبت لك ورده حبيبتي يا ست. ورده؟ جايب لي ورده؟ يا ما جاب الغراب لامه. ايه يا ماما بس في ايه؟ ما انا جايب لك ورده اهو، في ناس تانيه ما عبرتش امها اصلا. يوه كلب كلب. كل حاجة عيد أم عيد أم عيد أم، مفيش حاجة للأب خالص. ايه ده؟ ايه الصوت اللي انا سامعه ده؟ في ايه؟ مين بيزعقنا؟ تاخدي الورده يا ماما حلوه يعني، وما في ناس ما جالهاش خالص. ورده؟ جايب لي ورده؟ فاهم افتكرتك اصلا. يا ابن الكلب. ايه ليه؟ بتزعل امك يا ابن الكلب انت؟ يا بابا جايب لها ورده، بص اهي جايب لها ورده ومش عاجبها عشان هي ورده اللي إن شاء الله لأخوك عيد مش تحمد ربنا وليا جايب لك ورده اهو. جايب لي ورده، المفروض يجيب لي عدايه ولا اخبار ولا اي حاجه. تحمد ربنا وليا، دي ورده كفايه، انت اساسا ده اخرك وده تمام، وبعدين ده كفايه ان هو عبرك، ما فيش ولا عيد اب ولا حاجه للاب ولا اي حاجه للاب خالص، كل حاجه ام. ده انا مفيش حد تف في وشي حتى. ليه كده وليا؟ طب شحت محت خد فوق وتحت، لو جيت ورحت مش هتجيبني ولا اي ولا زي ده انا جاي وبعزمتي. اسمع يا باي ما تقولش اي، ده كلامي حي 5 يا ريدي يقدر فيها يلاعبني من